بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا واحد يا أحد، يا حي يا قيوم يا رحمن، يا جميل يا قريب يا عجيب، يا فتاح يا رزاق يا عليم. الرزاق الرزاق الرزاق، الفتاح الفتاح الفتاح، العليم العليم العليم. يا رزاق يا رزاق يا رزاق، يا فتاح يا فتاح يا فتاح، يا عليم يا عليم يا عليم. يا جليل يا الله، يا كريم يا الله، يا رقيب يا الله، يا مجيب يا الله، يا الله، يا جليل يا الله، يا جليل يا الله، يا كريم يا الله، يا كريم يا الله، يا رقيب يا الله، يا رقيب يا الله، يا مجيب يا الله، يا مجيب يا الله، يا رحيم يا الله، يا كريم يا سميع يا رب، يا سميع يا بصير يا بصير يا سميع يا بصير يا بصير، يا رحمن يا بصير يا رحمن يا رب، يا سميع يا رحيم يا رب يا رحيم، يا رحيم يا كريم يا رحمن يا كريم. اللهم أكثر ماله وولده وبارك له فيما أعطيته. اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي. يا الله يا واحد يا أحد، يا حي يا قيوم يا رحمن، يا جميل يا قريب يا عجيب، يا فتاح يا رزاق يا عليم. الرزاق الرزاق الرزاق، الفتاح الفتاح الفتاح، العليم العليم العليم. يا رزاق يا رزاق يا رزاق، يا فتاح يا فتاح يا فتاح، يا عليم يا عليم يا عليم.
جليل يا الله يا كريم يا الله يا رقيب يا الله يا مجيب يا الله يا الله يا جليل يا الله يا جليل يا الله يا كريم يا الله يا كريم يا الله يا رقيب يا الله يا رقيب يا الله يا مجيب يا الله يا مجيب يا الله يا رحيم يا الله يا كريم يا سميع يا رب يا سميع يا بصير يا بصير يا سميع يا بصير يا بصير يا رحمن يا بصير يا رحمن يا رب يا سميع يا رحيم يا رب يا رحيم يا رحيم يا كريم يا رحمن يا كريم اللهم أكثر ماله وولده وبارك له فيما أعطيته اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي يا الله يا واحد يا أحد يا حي يا قيوم يا رحمن يا جميل يا قريب يا عجيب يا فتاح يا رزاق يا عليم الرزاق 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 الفتاح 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 العليم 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 يا رزاق يا رزاق يا رزاق يا فتاح يا فتاح يا فتاح يا عليم يا عليم يا عليم يا جليل يا الله يا كريم يا الله يا رقيب يا الله يا مجيب يا الله يا الله يا جليل يا الله يا جليل يا الله يا كريم يا الله يا كريم يا الله يا رقيب يا الله يا رقيب يا الله يا مجيب يا الله يا مجيب يا الله يا رحيم يا الله يا كريم
سميع يا رب يا سميع يا بصير يا بصير يا سميع يا بصير يا بصير يا رحمن يا بصير يا رحمن يا رب يا سميع يا رحيم يا رب يا رحيم يا رحيم يا كريم يا رحمن يا كريم اللهم أكثر ماله وولده وبارك له فيما أعطيته اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي